كنشوفش انا مره، ما كنشوفش يا صافي. اطلق لي، ما تجرنيش. انتم المتتابعين الاوفياء العزاز، ها هي نعيمه البدوية وفتيحه القرويه، الله يطول لك. ها هي نعيمه البدويه، هذا ماشي دموع الحقره، هذا دموع الفرحه. هنيئا لها. حيد اختي شوية من الطريق، الله يرضى عليك، حيدونا من الطريق. يرحم لكم الميمه، هذه القيطره هذه ديال اختنا فاتحة غديرها في القناة ديالها. هي على سلامتكم، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. اللهم الشمل. الله يجازيك بالخير يا فاتحه، الله يجازيك بالخير يا سيدي، الله يكثر خيركم، الله يكثر خيركم. شفتوا من الحال. الحمد لله. غنحيد اختي، اخوتي انا باقية الاكسجين حتى هي ملي دخلت الصباح اخوتي 5 السوايع ولا 6. خوتي المغاربه، كنزوقوا فيكم وفي الله سبحانه وتبارك. كلشي اللي كيجيب ليا ما عارفه شنو كاين، راني مرفوعة خوتي، قسما بالله الا مرفوعه، انا عزاز عليا خوتي خواتاتي. طفي ديك الكاميرا، دابا غنمشيو نتغداو ان شاء الله الا بغى الله. الله يخليكم ليا العزيز. الحمد لله، الحمد لله. احسن حاجه. انتم المتتبعين العزاز، كما كتشوفوا الناس مساكن غير برانيين جاو، راهم كلشي كيبكي، كلشي فرحان بدموع الفرحة. الله يرحم الوالدين الجميع، والله يجعل البركة في هاد الناس اللي حضروا معنا واللي ما حضروش معنا، كنشكرهم جزيرة الشكر، جزيرة الشكر. الله يرحم الوالدين. امين. بابا محمد. فين هي طاطا بديعه؟ فين هي طاطا بديعه؟ وشكرا الاخ يوسف الزروالي، الشكر كامل كيرجع الاخ يوسف الزروالي، تحية ليه وتحية كبيرة بزاف، كنحييك من هنا حتى لمدينة فرنسا الاخ يوسف الزروالي اللي جريتي لنا في هذا، جريتي في هذه المبادرة ديال الصلح ودرتي جميع المجهودات، الله يكبر بك في الدنيا والاخرة اخي يوسف العزيز. يلا هنيئا لك بنتي، هنيئا لك. فاتحة، شكرا بنت الوزراء، وشكرا عثمان، والله يسهل عليكم، وشكرا الزروالي، شكرا شكرا جيب العز الزروالي، وشكرا ولدي، الله يجعل ربي يوقف معاك. كنشكر وكيل العام، وكيل العام، تحية. كنشكر وكيل العام، كنشكر السلطات، كنشكر وكيل العام، وكنشكر محكمة الاستئناف اللي عطفت لي على وليداتي. وليداتي الام يا اختك غتخرج، رجاء، ووليداتي بنتي غتخرج لي، وليداتي وليداتي بنتي غتخرج لي، وليداتي. تكاي تكاي على التكايه امي نعيمه، غير بلاتي عليك راكي غادي تكاي عندنا. وراه عيط لي الكيسي بارك لي، قال لي ولاد غيخرجوا، وراه عيط لي الكيسي بارك لي. سمعتها اخوتي من قبيلة، قلت لكم راه سمعت شي خبر. كنطلبكم اخوتي، وشكرا لكم، شكرا شكرا. كنطلبكم اخوتي، شكرا شكرا شكرا. وعيطوا لمراد قولوها له احبابي، شكرا. عيطوا لمراد، شكون اللي عنده نمرة مراد اخوتي؟ راه معانا، راه معانا. شكرا شكرا شكرا. فين هو مراد؟ فين هو؟ ومراد ما كاينش معانا، مشى يجيب الغدا. شكرا. عيد سعيد. سعيد، وما كرهناش تكون معانا. ولد الغربة. وسعيد شكرا لك. سعيد شكرا لك، شكرا لك، شكرا لك. ولد الغربة، ولادي غيخرجوا بعشيه. الله يسهل عليكم. ولادي غيخرجوا بعشيه احبابي، ولادي غيخرجوا لي في عشية، فرحوا معايا وفرحوا. والناس كتصوني اخوتي، الف مبروك، كلشي كيقول لك الف مبروك، الناس كيصوني. وانت اختي مبروك، الفضل كيرجع الله وليك، الف مبروك، الفضل كيرجع الله ليكم، الفضل كيرجع لله وليك، الفضل كيرجع لله وليك. وحاولي على راسك عاوتاني انت دابا تفرحي. الحمد لله، اللهم لك الحمد. على سلامتك. دعاويكم ما راحوش اخوتي العزاز. شكرا لكم، شكرا ليوسف الزروالي، شكرا لك، وشكرا للفاتحه، اللهم لك الحمد، وشكرا حتى للناس كلشي، شكرا للدراري كلشي اللي سال الخير الله سبحانه وتعالى، وشكرا للدراري اللي قالوا الخير سميتو. شكرا لكم، شكرا لكم، الله يسهل عليكم. التصوير الله يسهل عليك، خليها تستقبل خوتها، هي جاية جاية. وحبسوا الكاميرات الله يسهل عليكم. طفيولي طفيلي ال live، دريس دريس، طفيلي ال live، طفيولي ال live اخوتي، طفيلي. مبروك الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. اليوم انا ما مستعداش اليوم للضياف، انا بنتي غتخرج خصني نسلم عليها، خصني نعنقها. خصني نقول شي حوايج انا وياها، انا وخواتها تنقولوه بيناتنا ولا ولدي، هذيك حرية العائلة. خصنا نتشاشروا بيناتنا، خصنا نشوفوا شنو غنديروا. ديك البنت خصها دوش، راه كانت في الحبس، خصها تهضر مع راجلها، خصها تجلس مع راجلها شوية بوحدهم. الله يرحم الوالدين. خوتي انا عروبيه ورشدوني اخوتي، راه 8 شهور اخوتي وهي مفروقه على الراجل، راه خصها تهضر مع راجلها، خصها ترتاح. انا شوف القنوات انا ما تنكرهكمش، قلت لكم نعرضكم، ما هربت لهم الحق ولدي. كلشي واضح. قلت لكم نعرضكم. احنا براسنا والله العظيم لا كنتسناو وغنديروا واحد الصدقة وغنتجمعوا ويصور كل شيء ويفرح كل شيء. واش قلت شي كلام د العيب؟ ولا لما راه غتخرج من السجن، انا بنتي كنعرف طبعها، تقدر دير شي تصرفات يقول لك الناس مكبره، تقدر تقول لك هذه كانت في السجن كنبكيو عليها ما بغاش تستجب منا، وهي راه خصها راجلها، خصها بنتها، خصها تحاور مع راسها، خصها تشوف قناتها شنو دخلت وشنو خرجت، وديك القناة فين وصلت، وشكون اللي كان كيهضر عليها. خص ديك البنت النفسية ديالها ترتاح عاد باش تلاقى بواحد الناس. ما يمكنناش حنا من واحد الانسان. انا ما قلت، انا خديجة ام البنات الا قلت لك شي كلام، انت عزيزه خديجة وتمرمدتي معايا. ليندا كويزين، تحية ليندا كويزين، تحية ليك. شي خوتي البارح دارت ناديه واحد العرس، وقسما بالله عرس غزال، وتبرزت باش تبرزت بواحد الكمية د الناس جايين بلا علم. واش فهمتوني؟ غير فهموني، جاي بلا عراضه. كاين اللي معروض وكاين اللي جاي غير مع المعروض. هي دايرة حساب في شكل. شوف اخوتي، حنا ما تنكرهوش الناس، انا كل لقى المغرب كله ندير له حفلة وندير له الخزاين ونبقى كنشوف غير داك المغرب ديالي اللي راه حاضر عندي. ما نكرهش اخوتي، ما نكرهش اخوتي، ندير لهم الحواله في الطبالي مشويين. شكون اللي غيكره الحباب؟ وانت دايرة الحفلة وكلشي كيصور وكلشي فرحان، ما نكرهش. ولاني كل حاجة كتجيب وقتها. حتى حنا غنقادو امورنا خوتي، حتى حنا كانت عندنا قفة الحبس، وعندنا محاميين، وعندنا مصاريف كبيرة، وعندنا بزاف ديال الحاجات كيطرقوا لنا في راسنا. جاتني مع هاد الضربة العيد، راني كنقلب على العيد الاولاد، جا هاد التنازل مازال ما رصيتش والله العظيم، لا شايفه العياد ومازال ما عطيتش فيهم حتى العربون. ها ناس برزت هاد اليومين ما مشيتش كاع. مرحبا الركراكي، والعيد زحمنا، وتنشكركم جزيل الشكر. انا ما نكره حتى واحد. خديجة اختي بغيتي تصبري تنديرو صويديقه، صبري تنديرو صويديقه، بغيتي تجي اجي هاد الليلة باتي عندي، باتي عندي. سمعتيني اختي خديجة؟ واخا نديرو غير روز بالحليب ونتعشاو، واللي كتب الله ونشريو بتيتيخه ونقردوها وناكلوها وحنا قاعدين معززين. الدار ديالك وانا ضيفه عندك. الا حسدتك اختي خديجة يعطيني العذاب الكحل، ما نحسدكش، اجي مرحبا بك. اليوم انا ما مستعداش اليوم للضيافه، انا بنتي غتخرج خصني نسلم عليها، خصني نعنقها، خصني نقول شي حوايج انا وياها، انا وخواتها تنقولوا بيناتنا ولا ولدي، هذيك حرية العائلة. خصنا نتشاشروا بيناتنا، خصنا نشوفوا شنو غنديروا. ديك البنت خصها دوش، راه كانت في الحبس، خصها تهضر مع راجلها، خصها تجلس مع راجلها شوية بوحدهم. الله يرحم الوالدين. خوتي انا عروبيه ورشدوني اخوتي، راه 8 شهور اخوتي وهي مفروقه على الراجل، راه خصها تهضر مع راجلها، خصها ترتاح. انا شوف القنوات انا ما تنكرهكمش، قلت لكم نعرضكم. ما هربت لهم الحق ولدي، كلشي واضح. قلت لكم.